غادي لتايلاند هذا العام، هاك واحد ال programme ديال 3 ايام في بوكيت. اول حاجة خذ ال hostel ديالك في باتونغ باش اي لحظة تهبط تبحر في باتونغ beach ودير هاد les activités. اول حاجة سير ل Big Buddha وما تنساش هاد ال view point اللي حداه، غتلقى القروده ومنظرنا. بالليل غتكون حدا باتونغ Walking Street، سير ل Illusion، دخله فابور، وهي دخله فابور لهادشي. النهار الثاني سير ل Tiger Park، تصور مع المش، سمحوا لي بغيت نقول نمر. والاثمنه كاينه المحميه ديال الفياله غير حداه، تقدروا توكلوهم وتقصروا معاهم، ومن الاحسن بلا ما تركب فوق، ومن الاحسن عاوتاني تشوف شي وحدين كيديو الفياله في البحر. بالليل سير ل Sugar Club، داكشي ديال ال Afro music، وتا هو الدخلة فابور. النهار الثالث تقدر دير شي tour بال buggy ولا ال quad، والعشيه سير ل Kata Beach، راه كيديروا ال surf تما، وتقدر دير حتى هاد ال plan ديال ال super surf. بالليل سير ل Armani Club، دخلتها هي فابور كالعادة. تقدر تحيد شي حاجة ودير tour ل James Bond Island و Phi Phi Island.